نيابة عن الشخص المتحدث. شنو احنا المواطن نخليه تميطن براحته، ما يروح يتعب روحه. دبة الغاز نجيبها لباب البيت، تانكي النفط نجيبها لباب البيت. إضافة إلى هذا إخواني المستمعين راح نعطيكم فوق الحصة التموينية مواد غذائية إضافية ولحم بقر عجل من هذا الزين، وكذلك راح نمشي لكم الأمور، ماكو ازدحامات، وظائف نوظفكم كلكم، كهرباء تجيكم 24 ساعة ما تنطفي بروح أبوي. وبعدين أنا قلت لكم حتى حصة النفط نعطيكم إياها، إيه شلون حصة النفط تروح إيش فوضى، كلها نجيبها نعطيكم إياها. بس أنا قلت لكم إذا ما صارت حصة نفط كل عائلة نعطيها دنقة من هاي الكتل الكونكريتية حسب العائلة. إذا عائلة 12 نفر كتلة كونكريتية عائلة، 6 نفر كتلة كونكريتية متوسطة، 3 نفر كتلة كونكريتية صغيرة، نفرين نعطيهم أسلاك شائكة من دبش من دبش من دبش.